السلام عليكم اختي، بغيت نبيع هاد الفوتايات، هما cuir جلد vrai ماشي simili cuir. هانتوما كما كتشوفوا باقين في حاله جيده. ها هما، انا ما جاونيش في هاد البلاصه. normalement هذاك اللي ليها خاصو يدخل، ما دار ما شدش بلاصتو، داكشي علاش بغيت نحيدو. المهم العرض ديالهم الا دخلنا هذاك 1.30 متر، والطول اللي هو من راس راس 3 متر. وهادو كراسة كيتجروا، كل واحد تقدي تجريه بحال هكا كيتحيدوا. المهم اللي عجبوها هذا هو الرقم ديالي، الدار البيضاء عين الشق، والثمن 1500 درهم. السلام عليكم اختي، عندي هذا الروبو عافاك للبيع، ها هو الله جاني من فرنسا، خدمته واحد 3 المرات، فيه بزاف ديال المسائل، فيه طحانة العصير وفيه الكفتة وفيه بالنسبة للخضرة اللي بغى يغبي الخضرة المسائل ديالها هما. المهم راه فيه بزاف ديال الخدمة، والعجانه حتى هي بالمسائل ديالها همايا. المهم الكتاب ديالو اللي بغى يعرف عليه معلومات مازال راه كلشي هنا في الكتاب. بالنسبة للطناجر عندي هادو باقيين جداد، باقيين في ميكتهم. عندي 3 طناجر غرانيت بلغتيان تاع الزاج. 3 كاين hachoir، ها هو hachoir royal ماركة inox في هذا اللون ازرق بليد. هذا هو الثاني الاخر في ال hachoir. عنده هذا الراس ها هو réserve، هذا بالنسبة ل تهرس الاخر ولا، وفيه garantie ديال عام. المهم ها هما الحويجات، اللي بغى شي حاجة مرحبا. هذا هو الرقم التليفون ديالي. بالنسبة للاثمنه هذا كنطلب فيه 1500 درهم، والله العظيم لا مشري بكثر. وهادو 450 درهم طناجر، والهاشوار 250 درهم. السلام عليكم اختي، بغيت نبيع هاد الفراش ديال الصالون، الطوابل والمضارب والطابله بلا موكات. كما كتشوفوا هو باقي في حاله جيدة. غير الذكر هذا الاخ ديالي خويا هو اللي مصايب لي هادشي كامل، ودابا تحولت وجاني العبار في البيت ناقص، داكشي علاش بغيت نبيعو. اما باقي مزيانين كما كتشوفوا. عود شوك، هاد الستاري فيه 2 مترو، وهذاك اللي لهاها فيه 3 مترو، وهذا فيه تا هو 2 مترو، ومعاهم هاد الطابله، الطابله فيها 2 étages. وهادشي كامل كنأكد لكم انه صحيح ومصايب تصايب ديال العائلة، خويا اللي مصايبهم ليا. المهم اللي عجبوه الثمن هو 3000 درهم، والرقم هو هذا، الدار البيضاء عين الشق. وشكرا لكم. عندي هاد الطليمطات بغيت نبيعهم، ها هما باقيين نقيين جدادين، مفرشاهم 2 فريشات و deux faces، deux faces. بالنسبة لل métrage شحال هو؟ 43. واحد فيه 43، واحد 3 و10، واحد 3 و10، ها هما. واحد متر وتسعين. واحد متر وتسعين، كلهم مازالين نقيين. شفتوهم كيف كتشوفوهم deux faces، غير حيدناهم. هذاك الشيء علاش هاد الثالث قول انا نقيين، انا ها هما نقيين، فرشناهم 2 فريشات باقيين جدادين. ها هما deux faces والحيف ديالهم. ثلاثة اللحوفه ومخاد. deux faces تا حتى هما deux faces. معمرين ب la ouate. معمرين la ouate كاملين، شي حاجة نقية، خدمة نقيه، كلشي مزيان. ها هما deux faces. شحال مخدة ماما؟ 13 مسند. 13 مسند. وربعه ديال les boudins. وربعه ديال les boudins. اريني les boudins. هادو ها هما. ربعه les boudins ها هما هكا عامرين. وهادو ها هما ديال. وهادو تا هما اربعه. حتى هما اربعه. كنقول فيهم 2000 درهم قابله للتفاوض، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. شوف هاد التريه هادي حتى هي، هيا طالبه فيها 3000 ريال، فيها ثلاثة البولات. السلام عليكم اختي، بغيت نبيع هاد البلاكار، ها هو ديال الكوزينة، فيه 6 البيبان، فيه في العلو مترو، وفي العرض ديالو 2 متر ونص. ها هو كما كتشوفوا، الوسط دجاج والجناب عود. المهم كيهز الماعن بزاف. ها هو فيه 4 طبقات في كل 2 بيبان. المهم راه عود شوك، وهذا مصايب عند خويا اللي مصايبو ليا، يعني ال qualité ديالو مزيانه. المهم اللي بغاتو الثمن ديالو 1000 درهم، وهذا هو الرقم ديالي. الدار البيضاء عين الشق. السلام عليكم اختي، الله يكثر خيرك على هذه القناة، تنشكرك بزاف. الله يخليك. عندي هاد الزربيه للبيع، هانتوما تتشوفوا باقا نقية، هانتوما انا راه تنبيعها غير على ود الضيق، كنت في دار 9 وغنتحول لسكن اقتصادي. راكم عارفين القياسات ما تيبقاوش هما هادوك، على الحروف ديالها راها ضد الحساسية. العبارات ديالها 170 على 52. نتوما تشوفوا الجناب ديالها باقيين نقيين، ما مثقوبه ما مقطعه، ما فيها حتى شي ديفو. اللي بغاها مرحبا. هذا منظم ديال ايكيا ديال البلاستيك، كيدير 230 درهم. انا باغا نبيعو غير ب50 درهم، ولكن ماشي هاد البيض الكحل، عندي مجموع باقي جديد، استخدم مرة واحدة باقي جديد، غير ما لقيتش فين نحطو صافي. ماشي البيض الكحل، عندي بالكحل غير مجموع. هذا عندي محلول قلت نوريه لكم. السلام عليكم. انا عندي هاد الزربيه اللي جديدة عمرها ما تستعملات، فيها 170 على 72. هاهي كيفاش دايرة، رطبه ومحفره. بالنسبة للثمن ديالها 8000 ريال. اللي بغاها مرحبا. نمره التليفون 06 20 32 36 72. حنا في سيدي مومن. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير، شكرا لك اختي بزاف. اختي عندي هاد بيت النعاس هذا بغيت نبيعو complet بالطابيات ديالو، بال couvre-lit، بالماطله. كنطلب فيه اختي 4000 درهم، مدينة كازا. اللي بغى اختي مرحبا، راه باقي نقي، الجلد ديالو ما مقشرش. الماطله عندي ديال ريشبوند، ال commande ديالو ها هي، غير ما بغيتش على ود المراية. اي رقم التليفون والمدينة والثمن ها هو. شكرا لك اختي. اختي بغيت نبيع هاد salle à manger، الله يخليك. ها هي فيها 4 الكراسة، ديال الزاج، عندها زاج صحيح. هاي اختي، وعندي حتى هاد ال tapis ديال couloir، يلا فرشة اول مرة وجاتني ناقصه في العبار. هاهي فيها في الطول 4 متر وفي العرض متر. هاهي اختي، وعندي اختي حتى هاد les tapis ديال بيت النعاس، هما 3، جوج صغار وحده كبيرة، هما باقي مزيانين. اختي عبار والثمن هما تليفون. شكرا، بارك الله فيك اختي، شكرا. سلام اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ كنشكرك بزاف على هاد القناة. هانتي اختي عندي هاد الموكيت هذا راه باقي جديد، غير انا ما جانيش مع حيت دايرة في ال couloir en face مع الصالون، ما جانيش اللون. هانتي راه فيه مترو على 3 زائد هاد الطابيه، وهذا كنت واخداه باش نديرو في الكوزينة، ساعة ما فرشتوش صافي، ملي شفت ما جانيش ما فرشتوش. انا غنقول لك ال métrage ديالو عندي في الورقة، شتي بحالو. عندي اختي هاد الطليمطات، هانتي فيهم 160 متر على 170 متر، راه روميين. ها مخيداتهم شتيهم، ها هما المخيدات. عندي هاد الخوامي، ها هما داك نكرش، راه باقي هادشي كلشي مزيان، راه زعما يجي الواحد ويشوف. انا راه ال métrage ديالهم عندي في الورقة، شتيهم. عندي جوج خوامي زائد عندي هاد الزليف اختي شريتهم وما استعملتهمش. انت راه كبار ديال les salades، salade fruits ولا les pâtes ولا، راه كبار. وعندي هاد المصلوح، هانتي على marque ديالها توريس، راه معروفة. عندي اختي صابصونيط راه كبيرة باقا جديدة، هانتي شتيها، هانتي اختي ها لابارات. هانتي الموكيت فيه 120 متر على 2 طابيه زائد طابيه، جوج موكيطات زائد طابيه، واحد فيه ديال ال couloir مترو على 3 ب 400 درهم، الخوامي 100 درهم، راه جوج بجوجهم 100 درهم، طلامط 150 درهم، صابصونيت 50 درهم، المصلوح 100 درهم، زليف 50 درهم. ها هو numéro التليفون 06 34 46 39 28 كازا. وشكرا. السلام عليكم. عندي هاد la plaque ها هي ولا hotte ديالها ديال ويربول encastrée، ها هما غنصورهم مزيان، ها هما راه ويربول. هاد جوج هادو البريزات الرسولية ولا باقيين خدامين مزيان، تدور بهم خدامين، ها هما هادوك ال freins 3 4 خدامين كلهم. voilà وها la hotte ديالها. voilà انا نوقفها باش تبان لكم. voilà الثمن والمدينة والتليفون انا غنصورهم لهم اللي بغاهم مرحبا. كنطلب فيها 600 درهم. التليفون هو داك 06 50 73 04 04. الدار البيضاء la Gironde، تقريبا حدايا درب عمر، جيت ما بين درب عمر وما بين قصر الملك. voilà هي حتى قيصرية البيضاء اللي كيعرفها. voilà هي واللي بغا مرحبا، وشكرا والله يسهل الامور للجميع. ها هو هذا زربيه موكيت 4 على 3. والله شاهد عليا انا شاريه ب2000 ريال مترو. انا دابا تنطلب فيه 16000 ريال. عندي جوج، ها هو شتي، ها هو 4 على 3. ها هو ها التليفون ديالي، ها هي ها الدار البيضاء 06 27 26 24 28. ها هو شتيها. السلام عليكم اختي، الله يكثر خيرك على هذه القناه، تنشكرك بزاف، الله يخليك. عندي هاد ال cache-rideau، ما عرفت شنو غادي نوصلوا لكم. هو تيدار فوق الريدويات، ها نتوما تيجي هكا، تكوني دايرة rideau تحتاني تديري هذا من الفوق، تيمشي مع اي نوع د rideau كان عندك. راه شي حاجة مزيانه بزاف. انا كنت صوبتو يعني طاح عليا بالثمن وشي حاجة اللي رفيعه. هانتوما تشوفوا الثوب ديالو داير، وها العقيق باقي نقي. هانتوما راه الطول ديالو 2.5 متر. راهي ما لقيتش كيفاش ندير نحلو لكم كامل. هو راه تيجي بزاف زوين فوق les rideaux، تيجي مشيك بزاف وتيعطي نظره لل rideau ديالك. هانتوما ها هو العبار ديالو 200، العبار ديالو 2.5 متر، الثمن 250 درهم، واللي بغاتو قابل للتفاوض، مرحبا. السلام عليكم. كاين هاد l'aspirateur هادي 2000 واط مجهدة، الفلتر ديالها البلاستيك، ستوب. انا نجرب عليكم. الثمن ديالها هو 350 درهم. السلام عليكم اختي، الله يجزيك بخير. عافاك الا كان ممكن تحطي لي هاد الحويجات في القناة ديالك. هذا واحد ال couvre-lit، ها هو راه باقي تقريبا بحال جديد، مستعمل شي مرة ولا جوج. هذا بغيت فيه 100 درهم. ها الماركة ديالو، ما فيهش الخديات. وكاينه هاد الجليليبه، ها هي هذه بالنسبة اللي بغى يلبسها مع الجين لانها قصيره. هذه la taille XL هي وهذه، هادو راه جدادات عمرهم تلبسوا. هذه بغيت في كل وحده فيهم 100 درهم. وكاينه هاد البيجامه، هذه راها حتى هي جديدة عمرها تلبسات، بغيت فيها 20 درهم. وكاين هاد ال peignoir ديال برا، ها هو هذا بغيت فيه 70 درهم. وكاين هاد الجين، هذا بغيت فيه 50 درهم، هذا la taille XL. وكاينين هاد الصبيبطات هما، هذا 20 درهم الصباط ولا الصنداله 20 درهم. واللي بغات شي حاجة مرحبا بها، الرقم ديال التليفون، وشكرا. السلام عليكم اختي، عندي هذا الفراش هذا، انت كتشوفي مع غير الظلام شويه. انت عندي التقطيع في المترات، تخيط غير بالايد تخيط. انت هاد التلميط بوحدو اللي فرشو، حيت هو اللي فيه محي من هنا واحد شوية بوحدو. هاد التلميط غير شي شوية باهت شوية بالصابون. ها انتو فيها التقيبه هادي حرقه، هيا راه صغيرة. ها انت كتشوفي، انت هما التلامط باقيين نقيين فيهم. هاد التلميط هو اللي فرشو باش تشوفي يعني اللي فيه محي واحد شوية، فيه واحد التقيبه. ها انت اختي هما فيهم، ها انت كتشوفي فيهم، ها هما السدادر عاليين بالتلامط ديالهم بالمخد ديالهم، فيهم 13 مخده و4 المزاود. ها انت اختي التلامط راه فيهم deux faces، هذا هو الوجه الاول ديالهم، راهم غير ما مصبنينش، حيدتهم باش نصبنهم، قلت نصورهم عاد نصبنهم. ها انت اختي كتشوفي فيهم، هما راهم deux faces، كاين ال face الاول هو هذاك، وكاين هذا ال face الثاني موف مغلوق هو الوجه الثاني ديالهم، كيتفرشوا على جوج الوجوه. انت اختي الثمن ديالهم طالبه فيهم 1300 درهم، السدادر والطلامط والمخاد ديالهم خاوين. العبار غتلقاوه في الورقة، والمدينة كازا حي مولاي رشيد. السلام عليكم، كي دايرة اختي؟ لاباس عليك؟ شخبارك؟ مزيان الله يخليك. بغيت نبيع هاد الصباط هذا، انتي ملبوس شي جوج مرات، شاريه ب 9000 ريال ولا القسم باقي مزيان. ها نتوما الجديدات ديالو باقي مزيانين كلشي. الرقم 38 ديالو زويون، وداك المزيان راه ماشي دوك العاديين وداك الشيء. طالبه فيه 200 درهم، اللي بغاة يتواصل معايا مرحبا به. قنيطره رقم 06 06 30 85 10، اللي بغاة مرحبا به. السلام عليكم، هذا هو الماريو، من هو مسدود شي فيه 3 متر في الطول ديالو و2 متر و80 في العلو، 3 متر في الطول و2 و80 في العلو. هذا مسدود فيه هنا 4 البيبان. ها هو محلول عندك هنا، ها هو فين دير ويش عندك هنا ايضا شتي هنا الفوق، هانتا هو محلول. عندك هادو تا هما كبير تبارك الله، اللهم بارك. اللي بغى يجمع شي حاجة هذا ما عنده. هانتا هنايا، وهذه كبيرة هنايا شتا من اجي اجي ها شتي. الله يسخر هادشي اللي كاين. كاين هاد الطويبلات هنايا، كاينه هاد الناموسيه هنايا، هانت الشهده ديالها ها هي كبيرة اللهم بارك. ها هي من هنا من اللور ديالها. كاين هاد جوج كوافوزات هادو، هذا وكاين خوه الاخر، هما مزيانين كلهم مزيانين، باقي كلشي مزيان، كلشي مزيان ماشي مشكل. هذا تا هو ايضا مزيان. السلام عليكم الاخوان، عندنا الصالون البيع، الثمن ديالو 5000 درهم، بلا ديكورات بلا زربيه، غير بالخوامي والسدادر والطوابل والكوانات. ال métrage ديال هاد السدار هذا 2 متر و23، السداري الطويل 23، 3 متر و20، وهاد السداري 2 متر و30، والكوانات 70 على 70 مربعين. كاين عندنا هاد السلعة هادي، اللي بغا شي حاجة مرحبا. فيها الصيكان، فيها البخور، فيها الريحات ديال العود، الماكن، السرتلات، مباخرات. ثمن مناسب. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد المجمعات الثمن ديالهم 250 بثلاثة. كاينه الصغيرة وال moyenne والكبير. عندنا هاد الطقم ديكورات الثمن ديالو 550، وعندنا هذيك ديال السكر حتى هي 50 درهم. عندنا هاد ديال المكسرات الثمن ديالو 350. عندنا عاوتاني هاد الديكور هذا كامل الثمن ديالو 550 بالفيزان ديالو بكلشي، مباخرة بالفيزان بهادو ديال المزهر، وهادو الشميعات كيدار فيهم شميعات صغار. كاين عاوتاني هاد التريه هادي الثمن ديالها 900 درهم سميتو دوك التريات صغار ديال الجنان. السلام عليكم يا اخوان، عندنا التريه هادي ديال بيت صغير مراة، الثمن ديالها 300 درهم في 4 البولات. هاديك مشعلة شي حاجة محروق البول. السلام عليكم اختي، عافاك بغيت نبيع هاد الميطه هادي، ها هي كيف ما كتشوفوا باقا مزيانه. هذا الفصل الاولاني ديالها الملس، ها هو باقي مزيان، وهذه هي المخدة اللي كتمشي معاه باقا مزيانه. الخياطة اللي كاينه في الجنب حتى هي اللي من الفوق حتى هي باقيين مزيانين، وفيها 5 د الخديات ديال 70، 5 د الخديات ديال 70، وكاينين 5 ديال الكوطيات simple، ها هما 1 2 3 4 5 د الكوطيات simple، وكاينين 5 مزوقين ها هما بهذا الشكل هذا. ملي كيعمرو كتجي وحده simple تحت وفوق منها وحده مزوقه، ها هما باقيين مزيانين. الخياطة ديالهم حتى هي ها هي مزيانه. وكاين ال face الثاني ديالهم اللي هو هذا مبرة، والمخده حتى هي عندها face الاخر اللي كيمشي معاه، وكيجيو بهذا الشكل هذا. شنو باقيين مزيانين. بالنسبة للعبارات ها هما، كاين واحد فيه متر 38، واحد فيه 2 متر 6، والاخر حتى هو فيه 2 متر 6. اللي بغاهم يتصل بالرقم، ونقصنا ليهم في الثمن خليناهم ب 400 درهم، 400 درهم. اللي بغاهم الله يسهل. هادو 12 اخرين ها هما، هانتي ها هما. الله يحفظكم الله ينجيكم، بغيتهم غير الدواء. الله يحفظكم من كل افات، والله يحيد علينا هاد الوباء. هانتي ها الطنجره، ها هي، ها هي، ها الكسكاس ديالها. ها الكسكاس ديالها، ها هي الطنجره. نتوما ها هي كنخدمها للدجاج وكلشي، حتى الدجاج كنطيبو فيها، نطيبو فيها كنحيدو عاد كنحمرو. ها هي ها هي من بعيد، من بعيد. ها الاخرى ها هي حتى هي، ها هي، ها غطيتها، ها غطيتها، ها البرمة، ها الكسكاس، ها هو، ها البرمة، ها هي. هادي 20 وهادي 24. ها هي، ها انتم، ها هي من بعيد. سلام، بغيت نبيع هاد الناموسيه، ها هي بالعود بالمضربه، فيها 1.20 متر في العرض على 1.90 متر في الطول. هاي كيفاش كتجي بالمضربه بهاد جوج كوافوزات. رقم التليفون 06 49 95 56 62، الدار البيضاء. بغيت نبيعها ب1600 درهم بهاد جوج بالعود بالمضربه، الدار البيضاء. عليكم اختي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عافاك، عندي هاد موكيت زربيه، راه شريته، راه ما مستعملش، باقي جديد، شريته هاد يومين، والله ما استعملته، راه ما جانيش في العبار. راه فيه هاد اللوينات مبهجين، ال grenat وال beige وال marron. الطول ديالو متر ونص، 2.5 متر، والعرض ديالو 1.40 متر. اللي بغا اختي 400 درهم. نمرة التليفون 06 60 07 26. انت اختي باش تعرفي باقي جديد، راه اللي جا غادي يقلبو. انت اختي راه ما مستعملش، واللي بغا اختي مرحبا، الدار البيضاء. عندي هذا الفورنو، ها هو encastré، تيخدم بالبريكه. خدموا بالبريكه، encastré inox، هذه plaque encastrée inox. ها هما العافية ديالهم مجهده، زوينين، ما تيديروا لا حموم لا والو. تليفون 07 97 81 13، 07 72 97 81 13، في كازا سيدي بومن. الثمن ديالهم 350 درهم. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد الزرابي ديال الممر، الثمن ديالهم 150 درهم. عندنا جوج، بجوج 150 درهم. métrage ديالهم متر ونص على 79 سنتي. اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد الزربيه ديال البيع، ال métrage ديالها متر 95 على متر 23، الثمن ديالها 200 درهم. الا بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد جوج من هاد الزرابي هادو، الثمن ديالهم 150 درهم تا هما. ال métrage متر 45 على 79. السلام عليكم الاخوان، كاين هاد البوطه ديال 4 الريوس، يلاه مخوزه دابا شي سيمانه، الثمن ديالها 400 درهم. ها نتوما كتشوفوا العافية ديالها زرقاء، ما كدير لا حموم لا والو. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد الزربيه ديال ال métrage ديالها 2.30 متر على متر 45، الثمن ديالها 300 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد الناموسيه ديال بلاصة، الثمن ديالها 200 درهم، ال métrage ديالها متر 90 على 90. السلام عليكم الاخوان، كاين هاد المعلنات البيع كما كتشوفوا، راه كل حاجة وثمنها. اللي بغى شي حاجة مرحبا، غنخليو النمرة. كاين عاوتاني هاد المكانة هادي، الثمن ديالها 200 درهم، كبيرة. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد الماكينة الصابون، الثمن ديالها 1300، اوتوماتيك، بومبا ديال الماء فيها اوتوماتيك، كتلوح الماء وكلشي، باقا جديدة. وهنا راه ماشي بلاستيك، طول هادي ما كتصدي ما والو، كاين لا صدا لا والو. 9 كيلو، 9 ديال الكيلوات. اللي بغى شي حاجة مرحبا، راه باقا نقية. السلام عليكم الاخوان، كاينين هادو ديال المرحاض، هادو ديال الصابون، هادي ديال الفوطه ديال كلينيكس، ديال dentifrice، هادي ديال الفوطه ديال الحمام، الثمن ديالهم 60 درهم. السلام عليكم الاخوان، كاين هاد السطول هادو لتحت ديري فيهم الدقيق التيد كلشي، الثمن ديالهم 80 درهم بربعة. السلام عليكم الاخوان، عندنا هاد المراية هادي بغينا نبيعوها، الثمن ديالها 100 درهم. السلام عليكم اخويا، كاين هاد البواطات هادو، الثمن ديالهم 100 ريال، 5 دراهم الواحد. السلام عليكم، عندنا ماكينة ديال القهوة، ثمن هائل اليوم، مازال جديدة، قهوة grain. دابا كاش كنحطو القهوة في الكرع، نشربو القهوة بيض. وعندنا ديال تحت السخونيه كتسخن حتى الحليب او vapeur. كطحن ماكينة ديال الدار، وكتصايب قهوة ديال الزنقة ديال القهوة. مازال جديدة الماكينة، اريتي ماركة معروفة، ماركة معروفة. شوف القهوة كيفاش كتهبط معصره. أروع. الثمن عندنا غير 1700 درهم. السلام عليكم. هذه واحد l'imprimante HP photocopieuse scanner و imprimante en même temps, trois fonctions. مازال جديدة. Voilà, le prix ديالها 1200 و le téléphone هو هذا. Merci. السلام عليكم اختي، لاباس عليك؟ بخير هانيه. هانتي اختي عندي هاد جوج بيبان هادو، هانتي راه باقيين نقيين، كنطلب في الواحد 500 درهم. هانتي راه بالبوانيات ديالهم، هانتي من هنا ومن هنا، هانتي بالبوانيات ديالهم باقيين نقيين مزيانين، يعني كي سكنت حيدتهم. هانتي ها الاخر حتى هو جوج باقيين نقيين ومزيانين، ما فيهم لا ضربه لا خبشه لا والو، وراهم عود يعني ماشي عمارة. هانتي بالبوانيات ديالهم كنطلب في الواحد 500 درهم قابله للنقاش، كل واحد 500 درهم يعني بجوج 1000 درهم وقابله للنقاش. عليكم. انا عندي هاد الزربيه اللي باقا مزيانه، فيها 42 على 3، 42 في العرض على 3 في الطول. شوفوا كيفاش دايرة، هما اللوينات اللي فيها. بالنسبة للثمن ديالها 500 درهم اللي هي 10000 ريال. واللي بغاها حنا راه في سيدي مومن، زربيه كبيرة وباقا مزيانه. نمره التليفون 06 20 32 36 72. اللي بغاها مرحبا. سلام اختي، كنتمنى تكوني بخير. عافاك اليوم بغيتك تحطي لي هاد الحويجات. عندي هاد الجلابه ها هي ال XL، وهاد الجاكيطه ها هي ديال البرد راه سخيخه ونقيه، السن 14 عام حتى 15 عام حتى 16 عام. وعندي هاد الصبيطات هادو ها هما، اللي بغى شي حاجة مرحبا. هاد الجلابه هادي XL كنقول فيها 1200 ريال اللي هي 60 درهم. وعندي هاد الجاكيطه كنقول فيها 1400 ريال. وعندي هاد الكاميرا ها هي خدامه مزيانه، كانون، ماركة كانون، بال chargeur ديالها كنقول فيها 200 درهم. وهاد السبيطات هذا النمرة 30 ديال الدراري الصغار مزيان باقي مخير، طالبه فيه 20 درهم. وهاد les bottes هادو طالبه فيهم 40 درهم. وهاد ال mini bottes طالبه فيه 30 درهم. اللي بغى شي حاجة مرحبا. السلام عليكم. شكرا لك اختي على هاد القناة هذه اللي كتساعدنا في بيع الاثاث المستعمل ديالنا والجديد. عندي هاد la table بيريغو، table à manger ديال الوليدات الصغار، وراها في حاله جيدة كما كتشوفوا، حاله جيدة. البنية ديالي كبرات، كاين عاد شوية هذا ولا غير البنية ما كتلعب فيها. المهم هي كما كتشوفوا باقا السماطي ديالها، حزام الواقي ديال الوليدات فاش كيكونوا جالسين. وعندي هاد la poussette حتى هي كانت ديال البنية ديالي، ها هي كما كتشوفوا، ها هي في حالة جيدة، تقريبا كنت شاريها بشي 600 درهم كما كتشوفوا. هذه كنت شاريها ب 600 درهم ولا مرت 700 درهم. المهم دابا حاليا كنطلب فيهم اللي بغاهم بجوج 500 درهم، واللي بغا كل وحده 350 لوحده. السلام عليكم وشكرا لكم.